السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن الحياة الزوجية لمصاب الإيدز. عايزين نعرف بعض التفاصيل عن الحياة الزوجية، لأن في بعض المرضى بتسأل في هذا الموضوع وبيقول: هل ممكن أعدي زوجتي؟ او هل مريضة الايدز او مريضة الاتش اي في ممكن تعدي زوجها عن طريق الممارسة الزوجية العادية؟ طبعا دي اسئلة بتدور في ذهن مريض الايدز وشريك حياته. احنا النهاردة هنجاوب على هذه المواضيع بالتفاصيل. اولا، بالنسبة للحياة الزوجية لمريض الاتش اي في، لازم نبقى فاهمين ان في اول 6 شهور الفيروس لازال موجود في الدم اثناء فترة العلاج، وبالتالي هذا الشخص او هذا المريض بيكون معدي لشريك حياته. اولا، في خلال ال6 شهور الاولانيين ممكن اعطاء علاج تحصيني لزوجته، او لو كانت الزوجة هي اللي مريضة ممكن اعطاء علاج تحصيني للزوج في خلال اول 6 شهور، طبعا بعد استشارة الطبيب المعالج. ولكن بعد ال6 شهور الاولانيين في الغالب المريض بتاع الاتش اي في بيبقى صفر نسبة الفيروس في الدم. يعني لما بنعمل PCR نلاقي نسبة الفيروس زيرو، وبالتالي هو غير معدي لشريك حياته، وبالتالي يسمح له بممارسة العلاقة الزوجية الحميمية حتى بدون واقي. طب يا دكتور، ممكن يحصل جنس فموي؟ طبعا ممكن يحصل جنس فموي. إذا كنا احنا بنقول حتى الجنس المهبلي ممكن يكون بدون واقي، يعني إذا هيمارس حياته الزوجية بطريقة طبيعية جدا جدا زي الشخص الطبيعي. ليه؟ لأن نسبة الفيروس في الدم زيرو، سواء كان ده للزوجة أو للزوج. طب بعض الناس بتتخوف وبيقول: يا دكتور، أنا مصاب اتش اي في، هل ممكن أنقل المرض لأولادي؟ لا، انت طالما انك انت بتاخد العلاج بانتظام، فلو زوجتك حملت انت غير معدي للاطفال الصغيرين اللي هم هيتولدوا. الاطفال الصغيرين اللي هم هيتولدوا لا ينتقل اليهم المرض من الاب، لكن ممكن ينتقل اليهم المرض من الام المصابة. طب وفي الحالة دي الأم المصابة بتاخد العلاج بتاعها بانتظام، وبالتالي ده بنعتبره علاج تحصيني. ده بيقلل نسبة انتقال المرض لأطفالها بنسبة 1 في 1000، وبالتالي الأطفال بيتولدوا سلام وفي نفس الوقت غير مصابين بالاتش اي في. إذا الخوف والهلع اللي بيصيب مريض الاتش اي في المفروض ان احنا نطمن هؤلاء المرضى، لان معظم هؤلاء المرضى من الشباب. وهو بيسأل: هل مش من حقي اتزوج نهائيا؟ لا طبعا من حقك تتزوج. طيب هل مش من حقي اتزوج زوجة سليمة ما عندهاش اتش اي في؟ لا، من حقك ايضا تتزوج زوجة سليمة ما عندهاش اتش اي في، لكن لازم تقول لها، لازم تبلغها، لان الاجسام المضادة لمريض الاتش اي في بتفضل موجودة في دمه طول العمر. يعني انت حتى بعد 5 سنين او 10 سنين من العلاج برضك الاجسام المضادة بتبقى موجودة في جسمك طول العمر. لكن انت غير معدي، PCR بتاعك او عدد الفيروسات اللي موجودة في جسمك زيرو بعد اول 6 شهور من العلاج، وبالتالي انت من حقك تتزوج
عادي جدا جدا، وتمارس علاقة زوجية عادي جدا جدا زي أي شخص طبيعي. طب الخرافات والأوهام اللي هي بتقول والله يا دكتور أنا ممكن أموت بعد 3 سنين، ده كذب وافتراء. انت اساسا شخص هتعيش حياة طبيعية جدا جدا طالما انك انت بتاخد العلاج بتاعك بانتظام. طيب يا دكتور، دلوقتي بالنسبة لاخواتي واهلي واولادي، يعني امارس معاهم لعب كرة القدم او حمام السباحة، او اكل او اشرب مع اخواتي، او لو في عزومة، هل ده ينقل المرض للي حواليا؟ لا، هذا لا ينقل المرض للي حواليك. سواء كنت موظف مع زملائك، سواء كنت طالب في الجامعة أو طالب في أي معهد، هذا لا ينقل المرض للي حواليك. بتمارس سباحة، بتمارس كرة قدم، أي نوع من أنواع الرياضة، أو في صالة جيم، هذا لا ينقل المرض لزملائك. أيضا لو أنت أساسا مثلا رايح مشوار مثلا في المواصلات في اتوبيس نقل عام، ايضا ده لا ينقل المرض. لو انت استخدمت مثلا حمام عام، هذا لا ينقل المرض. كل هذه الممارسات لا تنقل المرض. مريض الاتش اي في بيعيش حياة طبيعية زيه زي السليم تقريبا، طالما ان هو بياخد العلاجات بانتظام، او العلاج بتاعه بانتظام. بعد 6 شهور بتبقى نسبة الفيروس زيرو في الدم. انا بحب اطمن اولادنا واخواتنا مرضى الاتش اي في ان العلاج بيعتبر ممتاز، ونسبة الشفاء عالية جدا تصل ل 99%. ما تخافش، خد العلاج بتاعك. في بعض الناس عندهم فكرة خاطئة ان هو لو راح صرف العلاج هيحجزوه في المستشفى ومش هيخرج من المستشفى. طبعا دي افكار خطأ. في بعض الناس عندها افكار خاطئة ان العلاج بيجيب نتائج سلبية، وبتحصل مضاعفات خطيرة للمريض. برضك دي افكار خطأ. اولا ما بنحجزش هؤلاء المرضى في المستشفى، ده بياخد العلاج بتاعه وبيروح بيته وبيجي يستلم العلاج بتاعه كل شهرين. ايضا بالنسبة للحاج، يعني ما بنحجزوش في المستشفى الا اذا كانت حالته خطيرة ومحتاج ان هو يتحجز فقط لا غير. لكن غير كده لا، ما بنحجزهمش في المستشفى لو حالتهم كويسة. النقطة التانية بالنسبة للآثار الجانبية للأدوية، الآثار الجانبية بسيطة جدا جدا جدا، والدكتور المعالج بيغير الدواء لو حصل منه أي آثار جانبية زيه زي أي مرض آخر. أرجو أن نكونوا شرحت الموضوع. أرجو أن مريض ال HIV يطمن وما يخافش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.